السلام عليكم. بالأمس موقع إلكتروني كندي متخصص بقضايا النساء والأطفال نشر مقال باللغة الإنجليزية حول حالة إيمان خليف الملاكمة الجزائرية. قالات أجنبية أخرى تتحدث عن التقرير الطبي الفرنسي اللي فجر مفاجأة مدوية حول الهوية الجنسية للملاكمة الجزائرية إيمان خليف. مستند طبي يؤكد أن إيمان خليف ذكر وليس أنثى، أن هذه الأخيرة كتعاني من اضطراب جيني أثر على نموها الجنسي. في مفاجأة أخرى دائما حول إيمان خليف، ظهرت الملاكمة الجزائرية إيمان خليف في فيديو دعائي لحملة المرشح الجمهوري الأمريكي دونالد ترامب. في هذا الفيديو استخدمت لقطات ليد إيمان خليف المرفوعة في الأولمبيات الأخيرة للتعليق على ما وصفته حملة ترامب للتراجع في عهد جو بايدن ونائبته هاريس. إلى جانب الفيديو سبق لدونالد ترامب أن تناول قضية إيمان خليف خلال ظهوره في بودكاست، من خلاله وضح موقفه من حماية الرياضات النسائية، مشيرا إلى خليف على أنها رجل وليست أنثى، وأكد موقفه الثابت في منع المتحولين جنسيا من التنافس في فئات رياضية نسائية، معتبرا ذلك أنه يشكل إهانة كبيرة للنساء. وتطرق ترامب إلى مباراة خليف مع الإيطالية خلال الأولمبيات الأخيرة، وقال أنه كان من الواضح أنها تنافس فتاة إيطالية اللي تلقت ضربة قوية يسارية، وقال كذلك: لا أظن أنني شاهدت شيئا كهذا من قبل. وعبر كذلك على دعمه للنساء في الرياضات النسائية: كل لاعبة ترغب في اللعب ضمن بيئة عادلة. شكرا على المتابعة. شكرا على المشاهدة. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا أن تضغطوا على زر الإعجاب، لا تنسوا أن تشتركوا كذلك في القناة، ولا تنسوا أن تفعلوا الجرس حتى يصلكم كل جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء إلى فيديو قادم بحول الله.